قبل ما نبدا الفيديو عندك garantie، السلعة هذه بال garantie، كي تدي على عمار c'est-à-dire بال garantie. السلام عليكم حبايبنا، دخلنا صالون غوتشي. تبعني تبعني تبعني، وري لهم les prix، وري لهم السلعة. عندك قلت لك بلي عمار يجيب لك ال promotion والاسعار خياليه، ال prix الارض بالصرف، ال fauteuil والخدمة بالصرف. حبايبنا les clients تاعنا، دخلنا صالون غوتشي toujours ب la garantie. عندك اللهم زيد وبارك على ذلك، سلعه ب garantie، كلشي bois rouge، حاجة ما شاء الله. روح معايا روح معايا روح معايا روح معايا. عندنا هذا الموديل درنا لكم 6 ملايين. عندنا الكوتشي، عندنا هذا الموديل 7 places 6 ملايين. عندي هذا الموديل 5 ملايين. عندك اللهم بارك، هذا 5 ملايين، 5 ملايين. عندك اللهم زيد وبارك، زيد روح معايا، toujours مع عمار غير قلاش من جديد. روح معايا، عندك الليكس، عندك الليكس. هذا حبايب ال clients تاعنا، انا نسمع كلمة 14 16 18، هذا باعوه ب 20 مليون عند عمر. عباك شحال تشري صالون ليكس؟ ب 10 ملايين. بمناسبة افتتاح محل عمر للافرشه، صالون fauteuil 10 مليون، 10 مليون، 10 ملايين. هذا الموديل عندي تاع 5 ملايين. وحبسني، حاجة بال garantie، كي تدي حاجة c'est-à-dire بال garantie، ماشي la bataille، هذا ماشي la bataille. حبايبنا les clients تاعنا، زيد روح معايا، وينهم les modèles؟ عندنا هذا 10 مليون. روح معايا روح معايا روح معايا روح معايا، صورهم الكوتشي. الكوتشي درنا لكم 13 مليون ونص. الفكرون، عندنا الفكرون، عندنا الفكرون 6 ملايين و700. والله والله 6 ملايين و700، 6 ملايين و700. روح معايا روح معايا روح معايا روح معايا. بالنسبة للافتتاح غادي نجي نجيب الجديد، قلت لك بلي نريب لك السوق تاعنا بخوتنا حبابنا. هذا prix promotion والسومه الله. روح معايا روح معايا روح معايا روح معايا. عندنا هذا صالون fauteuil 5 ملايين في الليكس، اللهم زد وبارك. عندك هذا الموديل، زيد روح وريني هذا الموديل، روح وريني من كوتشي معشوق الجماهير. هذا حبايبي عندي تاع فكرون في الكري. روح معايا، عندك الكوتشي، روح معايا. capitonnage عندك صافي كوتشي، سلعه ما شاء الله. خوتنا حبابنا، هذا الموديل درناها لكم 13 مليون ونص. واليوم درنا لكم فيديو. قبل ما نديرو فيديو خوتنا حبابنا، استفادوا منه بزاف ناس، les commentaires استفادوا منه. غوتشي وال pilote و les couleurs كيما تبغي على حسب الطالب، وكل يوم كاين جديد. وغدا يدخل salle à manger و partagez partagez، وخلونا les commentaires وقارعونا فيديو بقوه. غدوه ان شاء الله راهي داخله ال matelas وال fauteuil كاع les modèles. ماذا بيك تبارطاجي وتخلي commentaire. السلام عليكم.